هاد la vidéo ما غنطولش فيه بزاف الدراري، بغيت ندوز واحد ال message les clients. عندنا واحد الدائرة في المغرب ديال نقص ليا في الثمن. بزاف ديال les clients ملي كيجي عنده شي مقاول او حريفي كيعطيه واحد الثمن تيقول لي نقص ليا. انا message بغيت ندوزو لهاد les clients، هذاك الثمن اللي كيعطيه لك هذاك المقاول او الحريفي ماشي مجرد رقم، هذاك الثمن اللي عطاك عن خبره وعن تجربه، حيت اي مقاول او حريفي ملي كي estimer واحد devis ديالو كي estimer عن تجربه وعن خبره. وخصك تعرف انه كيحط الوقت ديالو اللي غيخدم لك هذيك الخدمه، المجهود ديالو، الجودة ديال la matière اللي غيخدم لك بها، والتفاصيل الصغيره، حيت كاين بعض المقاولين الحريفيين كيدققوا في التفاصيل الصغيره. هادو هما الناس اللي تنقول انا تيخدموا مزيان، اللي كيدقق في التفاصيل الصغيره. donc انت ك client ملي يجيك واحد المقاول او حريفي ويعطيك واحد الثمن اللي بان لك raisonnable، ما تبقاش تقلب على انك تطيح في الثمن، حيت كل ما فكرتي انك تطيح في الثمن كل ما كتفكر انك تنقص من la qualité ديال الخدمة ديالك. ركز على انك تطلب من المقاول او حريفي انه يعطيك la qualité، بالخصوص الا كان ثمن raisonnable. ما تبقاوش تركزوا على نقص ليا في الثمن. وبالنسبة لك انت ك client فكر ان هذا استثمار في المنزل ديالك على المدى البعيد. اما الا كنتي كتقلب على انك تنقص في الثمن donc تستثمر في المدى القريب، يعني ديك الخدمة غتضرب لك عام عامين وخصك تعاود تصلح عاوتاني. donc فكر انك تستثمر في المنزل ديالك على المدى البعيد. الا تلاقيتي مع واحد الحريفي او مقاول عطاك واحد الثمن و détailla لك واحد devis، débita لك مزيان وبين لك الخدمة ديالك وعطاك ثمن raisonnable، ما تبقاش تقلب على تنقص في الثمن اكثر من انك تاكد على الجوده. وحط في بالك كيف قلت لك déjà استثمار في المنزل ديالك على المدى البعيد، حيت راه الدائرة كاينه عندنا بزاف بزاف ديال الناس كيقلب على انه ينقص في الثمن، وانت ملي كتنقص في الثمن راه كتنقص في الجودة ديال الخدمة ديالك. donc الا جاك واحد المقاول.